عليكم الزلف الاول. اليوم ندير لكم gâteau d'anniversaire الدراري الصغار، ندير له تصويره تاع Bob l'éponge من الفوق. ان شاء الله تعجبكم الطريقة. ندير لكم المقادير. هنا كسرت البيض، séparé les blancs des jaunes، درت 5 بيضات séparés. هنا درت 5 بياض، هنا درت 5 صفار، جوج un pot de yaourt هكذا. هذا الموديل دانون كري تجي crémeux، ماشي yaourt normal ممزوج. voilà درت هذا ال goût تاع قارص، درت جوج كيسان، جوج هكذا تاع السكر، زيت colorant vert، دوك نزيد واحد ماشي معمر زيت. هنا نبدا d'abord بهذا ال blanc d'œuf، نضربوه en neige ومن بعد نوليو نكملو الطريقة. نعاود بالقبيليه. دمرتي ملاليني رزيغه ملال وحدس، ملي تملالت وحدس وراني وحدس دونك ما 5 ورا غندا راني غسين يون البو الياغورت كاي مية الموديليه ممزوج القارص خميني ما عجبن الكو ما عجبن 5 بوضين سكر. هذا نوغ راني ثبط نزيد الداخل، راني الكولورون فيغ ثلاث ديك سرنو يونو يفكيا. هكا voilà la couleur ما تبغى نتقص مليح، راني نمتص ال vert، راني نمتص ال colorant. نخدم 4 toujours القيسين ال pot ال yaourt. نكمل نديرو 4 هاكي كؤوس هكذا بوطات تاع الفرينة. نديرو 3.5 بعد نشوفو. voilà نديرو نزيدو كيس ونص تاع خميره. زدت هذيك الصفار، هذاك البياض طلعته en neige هاوليك خلاص. هنا درت 4 5 صفار بيض، جوج هكذا تاع السكر، واحد تاع الياغورت، واحد ماشي معمر بزاف تاع الزيت، وزدت واحد حليب، 4 3.5 هاد من هاد toujours تاع فرينه، كيس ونص تاع خميره تاع الحلوة. ديرنا ها دوك نزيد هذاك البياض البيض بشوية برك. اذا ولات جاري شوية نزيد له هذاك النص تاع الفرينة. ندير ال gâteau d'anniversaire يجي روعه، يفرحوا به الدراري. voilà هكذا. شوفوا خواتي كيفاش جاني الخليط كي زدت له هذاك ال blanc d'œuf تجي شوية جاري. donc نكملوا هذاك النص تاع ال pot الداخل. السخانه تقتل اليوم. هاوليك شوفوا تاني اذا جاري نزيد له شوية معلقه. مغرفه ولا جوج نزيد له. انا déjà سخنت ال four 180 درجه. ال moule تاعي دهنته بالزبده ورشيته بالفرينه. voilà هكذا ما نديرش retard la recette تاعي. هاوليك donc ديرو 5 boîtes تاع الفرينة، هكذا تجي القيس سوا سوا. نعاود لكم طريقه، نعاود لكم la recette من بعد. نديرها في ال plat تاعي. ندخلها ال four طيب، ومن بعد نكملوا الطريقة نفهمكم كيفاش تمونطيوها. السلام عليكم اختي خواتي. voilà les génoises طابو، درت جوج، voilà درت وحده خضراء وحده حمراء rose، جات على ال rose. درت لهذيك تاع التحت، ديتها لل moule باش تجي مساوي باش تعدل قبيليت باش تسقع ديما نيس. ريحتي خدم غاس ال papier film هاتان ال moule نيه كان ريحت زوينة. la première couche خدم غاس ال sirop، خدم امان شطحو من السكر la vanille، خدم غاس ال sirop، خدم غاس la première couche chantilly، رمي غاس ال deuxième chantilly. ثورا درنو une couche la génoise غاس الرز بلاش فلاس. voilà هاتايا كندمت فلاس هكايا باش تعدل. voilà هكذا سنقسم تاس الزيت اي la génoise نيا. voilà باش نخمل ال sirop هكايا غاس كتبدا بعد تسبينا لا تنشمخ هكا كاس ال sirop. ومن بعد نخمل la couche la chantilly. la chantilly تملات استخدم غسيل الكيسان la chantilly la poudre، راني غسيل الكيسان وما نيس ماضن batteur مليح سونات سو batteur تفرد هكايا هاتايا الا قرا غتمر تقورات مليح. نخمل المونتاج ومن بعد تندير فريجيدير غتطفي مانيس، ومن بعد تيد نقلب على داخل السنيوه. هاتايا هاتايا يحمل الحال. c'est pour ça la chantilly يفرد. voilà تدعم نغتايا ثلاثيين غير يقولنا لداخل. voilà هاتايا هات سخنا ال sirop هاد ويني غير غادي يقولنا القاع وين سودا غادي يقول سفلى تيتقلبها هكا. اسخدم papier film غتجي غير فريجيدير غتجي غتسمير ومن بعد نقل. نديرو la chantilly اللي تجي من الفوق pour ال décor. درت un verre تاع la chantilly en poudre هاوليك. ندير كاس ما، كاس ما بارد باش نديرو juste la chantilly من الفوق. هذاك ال colorant ندير ما نديروش la chantilly en poudre، نديرو في الماء باش باش يجي باش ما يديرناش هذوك الحبيبات. نخلط هكذا تجي كيما ال sirop. نديرو هنا voilà نخلطو بال batteur بعد نوليو. voilà درتها في السنيوه قلبتها ها voilà كيفاش جات. voilà درت من الفوق la chantilly شبحتها بهادو هادو les cigares قسمتهم على جوج درتهم les pourtours هكذا. من بعد نديرو شوية la chantilly هكذا نلصقهم، voilà، يجيو سوا سوا. نديرهم هكذا في la chantilly، voilà، نديروهم هكذا نلصقوهم في les pourtours. ومن بعد هادي الورقة هذا تاع سبونج بوب نديرها نقشرها منا. هذا سكر نديروها في الماء، نلصقوها من الفوق، ومن بعد نديرو لها la chantilly tout autour. نوليو نشوفو تزيين. Voilà les filles، درت هادوك les cigares tout autour. تشمخت بالماء هذيك la feuille، درتها في فوق هذيك la chantilly. ومن بعد درت في la poche à douille deux couleurs، درت la rose مع ال bleu هنا في la poche. دوك نبداو نزينوها les pourtours، voilà، هكذا نكملوها. من بعد نشوفوها في الاخر كيفاش جات. مي شوفي حنا فوقنا مازال. voilà خواتي، كيفاش جا الكاطو تاعي، ان شاء الله يعجبكم. voilà، من بعد تشوفوه في كيفاش جا الداخل. La cliente très gentille، قالتني نصور لك كيفاش جا الداخل. voilà، gâteau d'anniversaire pour الدراري. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.